نشوف السؤال ده مع بعضينا. which of the following is not a reason for breaking patient's confidentiality؟ يعني ايه الحاجه من دول اللي انا ما اقدرش اعمل breaking فيها is not a reason ان انا break confidentiality مع العيان؟ السويسايد لا I can break it لانه هيموت نفسه. هوميسايد هيموت غيره I can break الكونفيدنشياليتي وابلغ في الموضوع. التي بي هينقله، الاتش اي في هينقله للبارتنرز الى اخره، فلازم ايه ابلغ في الموضوع ده و I can break البيشنت ايه confidentiality. لكن الانفلونزا ما اقدرش. يعني يمكن الكورونا دلوقتي الوضع يختلف شويه في القواعد بتاع الميديكال ايثكس هنا، ولكن ايه ان جنرال انفلونزا العاديه از نوت ريزون ان انا اروح اقول ان هو تقولي ما هي يعني بس يعتبر مايلد وبتنتشر في كل حته، ما نقارنهاش بالتي بي ولا الاتش اي في ولا حاجه زي كده. فان جنرال الحاجه من دول اللي هي نوت ريزون ان انا ابريك الكونفيدنشياليتي مع العيان هي الانفلونزا العاديه البسيطه. فلكن في اسباب اخرى اقدر I can break الكونفيدنشياليتي مع العيان زي سويسايد، هوميسايد، تي بي و اتش اي في انفكشنز. What is the preferred treatment for anaphylactic shock؟ طبعا من غير تفكير مش المفروض ادور هنا، هو الابينفرين او الادرينالين وبعد كده افكر. يعني هي اي بي سيز، مش هقرا حتى دول. اصل طالما ابينفرين موجود ادرينالين خلاص انافيلاكتيك شوك بيتنتع الحقن على طول في الثاي زي الرسمه دي بالظبط كده حتى من فوق الهدوم. ومعروف الانافيلاكسيس فيها الفيس اديميتاس، اللبس، وادي انجيوديما والراش والاتشنج مع الاعراض دي، وداخل في برونكوسبازم لا وبعضهم سترايدور. على طول ادرينالين يوقف الايه البروسيس دي كلها immediately، وبعد كده ندي انتي هيستامينكس وكده على عيني وعلى راسي. بس immediately هو الايه الابينفرين او الادرينالين هو العلاج الامثل للانافيلاكتيك شوك. 64-year-old woman presents with 2-day history of increasing left-sided abdominal pain with fever. عندها left-sided abdominal pain وفيفر. On examination لقينا localized peritonism، يعني شوية pain tenderness rebound خفيف in the left iliac fossa. Her blood tests revealed raised white cell count with C-reactive protein. يعني عندها inflammatory condition في الليفت iliac fossa هنا هوت، ومعاها فيفر. هنا الحقيقه البوزيشن ده الليفت إلياك فوسا ومعاها الوايت سيل كاونت عالي، السيري اكتيف بروتين، والابدومينال بين مع الفيفر تمشي قوي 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 بالبوزيشن ده بحاجه في الدايفرتيكولار ديزيز بس انفليمد. تمشي بحاله دايفرتيكولوزس، يعني مش دايفرتيكولايتس بس ودايفرتيكولار ديزيز، لا دي حاله انفلاميشن حاصل وانفكشن حاصل، دايفرتيكولوزس موجود. الريتابل باول سندروم مش هتعلي السيري اكتيف بروتين ولا فيها فيفر. الكونستيبيشن العالي برضو مش هيعمل كده. دي تيبيكال في الليفت إلياك فوسا هنا هوت كده، ادي الابدومين. الليفت إلياك فوسا هنا هوت مكان الدايفرتيكولوزس، ولما تلتهب تعمل دايفرتيكولايتس. ودي يعني معذره هي يمكن الاختيار هنا دايفرتيكولايز، ده اللي تحتها دايفرتيكولوزس. فاحنا بنتكلم في دايفرتيكولايز حاجه انفلاماتري، انفلاميشن حاصل، مش مجرد الدايفرتيكلي موجوده كده اهوت لبره، لا حاصل فيها انفلاميشن فبقت دايفرتيكولايتس عشان تعمل الفيفر، سيري اكتيف بروتين والبين والتندرنس وكل الاعراض اللي ايه قلناها. الدايفرتيكولايتس دي اكزامبل فيها لو هي مش انفليمد بتبقى دايفرتيكولوزس، لكن دايفرتيكولايتس معناها بدات تبقى انفليمد، ودي بتبان الحقيقه حلوه قوي في السيتي سكان دلوقتي، يبين انفلاميشن فيها بوضوح جدا. من اجمل الحاجات النهارده الرائعه في تشخيص الدايفرتيكولايتس على طول اللي هي ايه ان انا اعمل سيتي سكان، لانه انت عارفين البريم انيما ممنوعه في الحالات دي، ممكن تعمل بيرفوريشن. فالسيتي سكان الحقيقه صيحه بيشخص ثيكنينج في الوول مع وجود الدايفرتيكليا والابسيسيس بيوضحها تماما. Which of the following factors are essential for good wound healing؟ في وسط دول اللي مهم للوند هيلينج ايه؟ يعني من وسط دول البلاد سبلاي، طبعا اهم حاجه للوند هيلينج بلاد سبلاي. ستيرويدز ايه ولا انفكشن؟ ده انا بتكلم على ايه اللي مفيد ليها، البلاد سبلاي الكافي. فهنا هوت بالنسبه للوند هيلينج essential blood supply او sufficient blood supply is essential for a proper a wound healing. معروف دي قاعده اي بي سيز مهمه قوي ان البلاد سبلاي يبقى كافي عشان ايه الوند ايه هيلينج.
Folic acid deficiency أثناء الحمل is associated with the following except يعني أثناء pregnancy أقصد طبعا. فوليك اسيد ديفيشن معاه هايبر سيجمنتد نيوتروفيلز ابسوليوتلي، وشرحناها قبل كده بالتفصيل ليه محاوله الديفيجن وبتعمل ايه سيجمنتيشنز ومش عارفه تكمل السيل ديفيجن، فبتبقى ايه هايبر سيجمنتد وايت بيسيز. ميجالوبلاستيك اريثروبويسيس يس طبعا، ما هي سبب رئيسي في الميجالوبلاستيك انيميا. increase rate of systemic infection، انا ما سمعناش بحاجه زي كده من قبل، لكن ميجالوبلاستيك انيميا يس. abruptio placenta is one of the complications of folate deficiency، ممكن تحصل بمعدل أعلى. الميكانيزم ازاي not very clear، ولكن معدل أعلى من abruptio placenta. الحاجة اللي هي ما فيش دليل عليها إلى الآن اللي هي زيادة معدلات الانفكشنز أثناء البريجننسي، أثناء الحمل بسبب فوليت ديفيشنسي، يعني ما هياش حاجة إيه مذكورة قبل كده. فنقدر نقول إن في الفوليت ديفيشنسي أنيميا أدي الإيه، بص دي هايبر سيجمنتد ايه وايت بيسيز نيوتروفيلز، ازاي حاجه مش معقوله، محاولات انقسام وكل مره يحصل سيجمنت وتفشل لان في نقص في الفوليك اسيد، فبتلاقي هايبر سيجمنتد نيوتروفيلز، ميجالوبلاستيك انيميا، وابرابتيو بلاسينتا، كل دي كومبليكيشن للفوليت ايه ديفيشنسي اثناء الحمل ممكن تتلاقى، لكن مش من ضمنها ايه زياده معدلات الانفكشنز زي ما ذكر السؤال. والى اللقاء مع الاسئله القادمه.